Hello guys، اليوم حنعمل introduction عن channel حتكون عبارة عن gaming، وشو حنزل فيها كله حنحكيه بهالفيديو. حيكون introduction عن channel اسمه تورنيدو. ليش اخترت هالاسم؟ اخترنا هالاسم مشان ما في حدا باليوتيوب بهالاسم عم ينزل content gaming، فحبيت انا استغل الفرصة وكذا حدا دعمني، يعني نشكرهم كلهم، مشان افتح channel يوتيوب. ال channel عبارة حتكون عن gaming، حتكون كذا لعبة مش بس لعبة وحدة، حتكون PUBG، PUBG Lite، Fortnite، CSGO، offline games، horror games، يعني تقريبا كل شيء. وهلا اهم شيء بدنا دعم من الكل، لايكات، follow، اشتراكات، يعني بدناش نوصيكم. هيدا gameplay صغير اليوم بلعب PUBG Lite، يعني كان ال aim بيض خرا اخير. المهم ف هي ال channel، هال introduction كانت. See you، خليكم مع ال gameplay. ما تفكروني فلات، يعني بعدني معكم. يلا خلص، شو بدكم بالباقي لاني متت. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.